ليه عملت اليوتيوب تشانل دي، او ليه تنقل خبرتك او اللي بتتعلمه لناس تانيين او اجيال تانية. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. اهلا بيكم. وعليكم ورحمه الله وبركاته. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. اهلا بيكم. معكم احمد عاطف. النهارده في حلقه جديده هنتكلم عن ازاي تسعر شغلك. تطلب كام لما حد يطلب منك شغل؟ من كام سنة لما كنت بحاول اتعلم صناعة افلام كان مفيش قدامي اختيارات كتير الحقيقة. اول اختيار وهو معهد السينما، وما كانش مناسب معايا بسبب سني، وكمان لو هدخل المعهد تعليم موازي فهدفع فلوس كتير قوي، وبالنسبة لي وقتها ده ما كانش حاجة مناسبة. الاختيار التاني وهو كورسات او ورش او مدارس بتعلم صناعة الافلام لمدة معينة، يعني مثلا من شهر لسنة بالكتير، وطبعا ساعتها برضو كنت هدفع رقم كبير او فلوس كتير، وده برضو ما كانش مناسب بالنسبه لي. وكان في اختيار تاني وهو اني اعلم نفسي من الكتب واونلاين من الانترنت، يعني اعمل سيرش على اللي عايز اتعلمه بنفسي واعلم نفسي واطبق اللي بتعلمه. بس كانت المشكله في حاجه، ما كانش فيه محتوى عربي قوي او بيقدم معلومه مفيده، والكلام ده كان في 2017. طبعا الوضع دلوقتي اختلف شويه، وبقى في صناع محتوى عربي بيقدموا لك معلومه مفيده بالعربي، وده شيء ما كانش موجود ساعتها. ويمكن الموقف اللي انا كنت فيه ده هو موقف ناس كتير قوي، ودي كانت القصة الخلفية لسؤالي ليه عملت شانل على اليوتيوب، وليه انا شايف انك لازم تعمل يوتيوب تشانل، او بمعنى اصح ليه لازم تشارك معلوماتك مع الناس وتنشرها، سواء بقى كنت لسه بتدرس او في شغل معين او ايا كان مجالك او خبرتك ايه. فاكيد معرفتك ومعلوماتك هي حاجة ضرورية عند الناس، وممكن ناس عشان تتعلم نفس المعلومات دي او يتنقل لها نفس الخبرة دي هيحتاجوا يدفعوا فلوس كتير او يسافروا لاماكن معينة، ويمكن ده مش حل او اختيار لناس كتير للاسف. تمام، عايزين نوصل لاجابة، واجابتي هي الوقت. انت كانسان عمرك صغير في عمر الكون كله، اكتر حد ممكن يعيش كام سنه؟ 100 سنه مثلا. تخيل ان اللي اتعلمه في ال100 سنه ما نقلوش لغيره قبل ما يرحل. انت متخيل كميه المعلومات اللي هتختفي؟ انت متخيل الاجيال اللي قبلنا لو ما كانوش نقلوا لينا معلوماتهم كنا ممكن نكون في حال عامل ازاي دلوقتي؟ هل اصلا كنا هنخترع الكاميرا؟ هل كان هيكون عندنا مناهج للتصوير او الاخراج او السيناريو والخ؟ وقيس على كلامي اي مجال تاني، تخيل كل واحد وصل لمعلومه احتفظ بيها في عقله فقط ومرضاش ينقلها لغيره. اعتقد هنا انا بتكلم بشكل غير مباشر عن الالهام. دايما المعلومات الجديده والافكار هي مصدر الهام، ومن هنا بيجي التطوير في اي مجال. يعني معلومات كتير، عقول بتعالج المعلومات دي فبتبتكر افكار جديده فبتحولها لمعلومات وتنقلها لغيرها وهكذا. يعني تقدر تقول ان الموضوع عامل شبه الدايره، انت بتنقل معلومات لغيرك وغيرك بينقل معلومات، والنتيجه ان احنا كبشر او كمجتمع بنتطور. طيب نيجي لسؤال مهم، هتنقل خبرتك بمقابل مادي ولا لا؟ طبعا انت ممكن تقول انا ليه انقل معلومات تعبت علشان اوصل لها مجهودي للناس كده في العموم بدون مقابل؟ استفاد ايه يعني؟ لما عملت اليوتيوب تشانل كنت لسه بادئ في تعليم صناعه الافلام، وكنت يا دوب بقرا واشوف فيديوهات باللغه الانجليزيه وبجتهد واضيف عليها خبرتي البسيطه واعملها فيديوهات هنا على اليوتيوب تشانل واشاركها معاكم، وما كانش عندي اي فكره الفيديوهات دي هتوصل لمين او هتفيد ولا لا، او اصلا هو حد هيتفرج عليها ولا لا. طبعا الفيديوهات على اليوتيوب او اي محتوى تعليم موجود على اليوتيوب فارباحه تكاد تكون لا تذكر. يعني ممكن ارباح شهر على اليوتيوب يا دوب يكفيك ان انت تاكل مره واحده في مطعم متواضع. فاي حد بيعمل فيديوهات على اليوتيوب فيديوهات تعليميه وفي دماغه ان هو ياخد منها ارباح، غالبا ده ما بيحصل. يعني ما تقدرش تقول انك كصانع افلام لو بتعمل محتوى على اليوتيوب تعتمد عليه كدخل، لكن الحقيقه ان اليوتيوب فادني في حاجات تانية كتير، ان كنت بطور من نفسي مع كل فيديو بعمله وبشاركه معاك. انا لما بجهز معداتي وبكتب سكريبت واصور ومنتج واشارككم الفيديو في النهايه، انا كنت بدرب نفسي شخصيا على كل الخطوات دي. كل اللي بعمله علشان الفيديو يوصل لك هو تدريب في حد ذاته بيديني خبره، وكمان لان اي معلومه بنقلها لكم لازم اتاكد منها انها صح، فكنت بتاكد لنفسي معاك. في لقائي مع الكاتب والسيناريست احمد مراد اللي تقدر تشوف اللقاء ده موجود على اليوتيوب الشانل، هنا هتلاقي رابط اللقاء موجود في الوصف. كان عنده منطق ليه بيعمل ورش ويعلم الناس كتابه السيناريو، وهو اصلا ليه افلام بتنزل في السينما، فهو منطقيا اي حد هيقول المفروض يشتغل اكتر لان ده وقته وما يعملش ورش تعليميه دلوقتي خالص. ولكن كان ليه اجابه عجبتني جدا، التحضير لورشه او لفيديو على اليوتيوب بيخليك تذاكر كويس قوي، فبتراجع كل معلومه كنت فاكر انك اتعلمتها زمان ومش هتحتاج تراجع عليها تاني، وده بيفيدك بشكل كبير قوي في الاعمال اللي بتشتغل عليها. نروح لتاني استفاده. تقريبا دلوقتي لازم يكون لكل شخص فينا منصه بيعلن فيها عن نفسه وعن شغله، اذا كان بقى موقع او ويب سايت او فيسبوك بيج او انستجرام اكاونت او حتى اكاونت تيك توك. زمان كانوا بيعلقوا يوفط كبير على المكاتب وبيوزعوا كروت شخصيه. اليوتيوب فيه ميزه حلوه قوي،
وهو انه بيعرف الناس عليك وعلى شغلك وبيوصل ده للناس طول الوقت مش لمده معينه. لما بدات فيديوهاتي على اليوتيوب بعد فتره بقت في ناس بتتواصل معايا وبيطلبوا ان احنا نشتغل سوا على مشاريع سواء افلام او اعلانات او برامج وهكذا، وكانوا بيعرفوني وبيشوفوا شغلي عن طريق اليوتيوب. وطبعا كانت كل المشاريع دي فيها مقابل مادي، يعني اليوتيوب كان السبب بشكل او باخر في انه بيعمل لي دعايه ليا ولشغلي، وبيكون في الاخر في مقابل مادي زي ما قلنا بشكل غير مباشر. لكن اللي اكيد ان اليوتيوب عمله هو انه عرفني على الناس. اليوتيوب منصه لصناعه الفيديوهات، واحنا اصلا شغلنا ان احنا بنصنع فيديوهات. وخليني اقول لك حاجه مهمه ليها علاقه ببدايه الفيديو. احنا اتكلمنا عن اهميه نقل المعلومات لغيرك، وانا شخص مؤمن جدا ان المعلومات اللي بشاركها معاكم هي في الاخير في ميزان حسناتي، لان هي بغرض ان بساعدكم بعلم ينتفع به، وده سبب كفيل لوحده يخليني استمر في مشاركتكم كل حاجه بتعلمها. خلينا نروح لسؤال تاني، ليه اختفيت فتره من على اليوتيوب؟ او يعني بعمل فيديوهات كل فترات كبيره. لما بدات اليوتيوب الشانل بعد فتره بصيت لشغلي اللي عملته، لقيت ان انا مش مبسوط، مش هو ده شغلي اللي يخليني راضي عن نفسي كمخرج. انا بقول معلومات مهمه وبنشرها على اليوتيوب لكن مش منفذها بشكل كبير في شغلي. فهنا وقفت مع نفسي اللحظه وافتكرت ان انا عايز اكون مخرج مش يوتيوبر، وعرفت ان انا محتاج اشتغل اكتر كمخرج مش كيوتيوبر، علشان على الاقل لما اشارككم معلوماتي او شغلي يبقى فعلا عن تطبيق وتجربه. واعتقد دي كانت نقطه مهمه قوي بالنسبه لي، لان الحمد لله من بعدها ونفذت شغل كتير جدا. والشاهد من النقطه دي ان مشاركتك لمعلوماتك مع غيرك كل ما غيرك هيفيدك برضو بمعلوماته وخبرته. ودي كانت دردشه مهمه حبيت اشاركها معاك. طبعا لو عندك اي سؤال او وجهه نظر ممكن تكتب ده وتسيبه لي في الكومنتات تحت. ولو عجبتك الحلقه ممكن تعمل لايك وشير وسبسكرايب او اشتراك علشان تشوف الحلقات الجايه.